السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نبداو ان شاء الله اول درس في سلسلة تعلم الميتري اللي غتكون شاملة ان شاء الله من البداية حتى النهاية، وغنحاولوا نتعلموا كيفاش نحسبوا اي اخطيك في المشروع ديالنا. اليوم الفيديو الاول ديالنا غيكون فيه بعض التعريف البساط والمهمين اللي لازم اي مبتدئ بغى يتعلم الميتري يعرفهم. من بعد غادي نشوفوا بعض الامثله البساط والساهلين اللي غيعطيونا لا باز اللي منها نقدروا نتعلموا ونحسبوا الميتري ديالنا، وغيكونوا تمارين او امثله من سواء من الجروزوفر، من السكوندوفر، وكذلك من لي غازو ديفير بلومبري والالكتريسيتي ولاسينيسمون. وغنحاولوا نختموا ان شاء الله بحساب مشروع كامل من A à Z. نتمنى الفيديو يعجبكم وما تبخلوش علينا من الدعم ديالكم، ونبداو على بركة الله. اذا الميتري ببساطة هو واحد العملية اللي تنديروها باش نعرفوا القيمة المالية ديال المشروع ديالنا ومن خلال حساب الكميات. وهذا الحساب تاع الكميات تكون هو الميتري في الاساس. الميتري هو حساب كميات، والميتري كما كتشوفوا هنا الميتري صيغة ليستيماسيون بريالابل دي طرافو، يعني كنعطيو واحد ليستيماسيون قبلية للأشغال. لا كوندويت دو ليكزيكسيون دي طرافو باش نعرفو الأشغال ديالنا في الوقت نتاعهم كيفاش غاديين. وفي الأخير لا فاكتوراسيون دي طرافو، يعني فاش نبغيو نخلصو المقاول نعرفو فاش غادي نخلصوه من خلال الميتري ديالنا. الميتري ممكن نديروه في 3 ديال المراحل. كاينة المرحلة الأولى قبل بداية الأشغال واللي هي لافوميتري. المرحلة الثانية وسط مدة إنجاز الأشغال، وفي الأخير عند نهاية الأشغال. كل مرحلة من هادو عندها الطور ديالها باش نخرجو في الأخير بمشروع متكامل. المرحلة الأولى واللي تتكون قبلية واللي معروفة بلافوميتري عندها دور واحد، وهو كتعطينا القيمة المالية المسبقة للمشروع ديالنا. تتكون بطريقة شوية سريعة ولكن بلوز او موان صحيحة ومضبوطة. المرحلة الثانية واللي تتكون وسط مدة إنجاز المشروع تنديروها باش نعرفو أولا التقدم ديال الأشغال ديالنا كيفاش غادية، وأيضا باش نخلصو المقاول كما قلنا نخلصو المقاول في الأشغال والخدمة اللي دار. حيت ميمكنش لشي مقاول يخدم البروجي كامل عادي تخلص في الأخير، ما خاصو راس المال يكون كبير وصعيبة. داكشي علاش خاص نخلصوه على فترات، وكيتسماو لي ديكونت. هما اللي كيتسماو لي ديكونت. المرحلة الثالثة والأخيرة تنديروها باش نكملو الخلاص للمقاول كما قلنا، وثانيا باش نعرفو قيمة المشروع النهائية الحقيقية اللي غادي تعاوننا مستقبلا في تقدير المشاريع اللي غادي نديروها مستقبلا. قبل ما نبداو في الخدمة ديال الميتري ديالنا كاينين شي حوايج اللي ضروري نعرفوهم أولا. من بينهم ليستيماسيون سومير، واللي هي واحد القيمة التقديرية ديال شحال ممكن يتقام علينا المشروع، وكتكون مبنية على المتطلبات ديال صاحب المشروع، بالإضافة للمشاريع السابقة اللي غتعطينا نظرة تقديرية لداكشي اللي بغينا. تاني حاجة واللي هي من بين أهم الحوايج أو الوثائق اللي غادي تخصنا باش نعرفو كيفاش نحسبو الميتري ديالنا بطريقة صحيحة هو السي بي اس، اللي تيكون فيه جميع الشروط اللي بغا صاحب المشروع من المقاول في الخدمة ديالو. حنا غادي نشوفو دابا غير 3 تاع المحاور اللي تكون في السي بي اس، واللي هي دوفي ديسكريبتيف واللي تيكون فيه شرح لكل ارتيكل بوحدو مفصل من ناحية طريقة الإنجاز والمواد اللازمة فيه، كما كتشوفو هنا في التصويرة في هاد ليكزومبل نتاع فوي اون ماس. فيه شرح كيفاش الخدمة ديال هاد الارتيكل كيفاش خاصها تكون. المرحلة الثانية كاين دوفي كونتيتاتيف واللي تيكون فيه مجموع الكميات ديال كل ارتيكل في البروجي ديالنا قبل ما نبداو الخدمة. يعني كما شرحنا قبل هذا هو لافوميتري ديالنا كما كتشوفوا هنا في هاد ليكزومبل. تيراسمون اون ماس الكونتيتي ديالها اللي حسبنا اللي قدرنا ان غتكون في البروجي هي 1000 متر كوب. وفي الاخير كاين الفقرة الاخيرة في السي بي اس اللي هي الدوفي استيماتيف،
اللي كيكون فيه البري اونيتير ديال كل ارتيكل في الكميه ديالو اللي خدينا من لافوميتري، ولا غتعطينا القيمه الاوليه ديال المشروع ديالنا كما كتشوفوا هنا عاوتاني في هذا ليكزومبل. الكونتيتي اللي عندنا في لافوميتري تاع تيراسمون اون ماس تاع الغومبل هي 1000 متر كوب. الا ضربناها في المتر، الا ضربناها في البري اونيتير ديالهم، كتعطينا المونطون اور طاكس تاع كل بري. إلا زدنا عليه في التوتال كتخرج لنا إلا جمعناهم كنزيدو عليه التيفيا اللي هي 20%، من بعد كيعطينا المونطون توتال TTC تو طاكس كومبري. من بين الحوايج اللي ايضا خاصنا نعرفو كيفاش نديرهم هما لي زاتاشمون. لي زاتاشمون هما واحد الوثيقه ضروري نديروها كتكون في طور الانجاز تاع الاشغال، وكتهم بالخصوص لي زارتيكل اللي ممكن من بعد ما نعرفوش كيفاش نحسبوهم، بحال مثلا لي طرافو تيراسمون اللي خاصنا ناخدو العبار ديالهم في عين المكان ونسجلوهم ونوقعو عليهم بالتاريخ ديالهم امتى خدينا العبارات ديالهم. ولكن الا كان عندنا مثلا مارشي ابري جلوبال ولا فورفيتير ممكن نستغناو على لي زاتاشمون. كذلك عندنا ليطا دو سيتوياسيون او لافونسمون، واللي هو واحد الميتري اللي منه تنحددو فين وصلت الاشغال في واحد التاريخ محدد. ممكن كذلك نديرو هاد لي سيتوياسيون في حالات اخرى، كيف ما كتشوفوا معنا مثلا في لاغي مومونتير دو شونتيي، مثلا توقف الشونتيي وبغينا نعرفو في ديك اللحظه فاش توقف الاشغال فين وصلت، مثلا شونجمون دو ميتر دوفراج، شونجمون دو لونتربرونور، مثلا لونتربريز دارت فايت بغينا نعرفو وتوقفات بغينا نعرفو الاشغال في داك الوقت فين وصلت. عندنا ايضا الكونت بروغاتا اللي هي بكل بساطه لي فري شونتيي، الكالكول ديال لي فري شونتيي، مثلا الكونسوماسيون دو لو دو ليكتريسيتي دو كاربورون، مثلا كلوتير بروفيزوار شونتيي، الغارديناج. كيديرها لونتربرونور باش يعرف لي فري شونتيي ديالو كيفاش غاديين. كذلك من بين الحوايج اللي خاصنا نعرفو ونتمكنو منها هي لا ريفيزيون دي بري ولا مراجعة الأثمنة. كنديروها فاش مثلا تيكون عندنا شي بروجي اللي لا دات ديالو طويلة، لا دوغي ديالو طويلة، مثلا عام ولا كتر. لي بري اللي خدينا في لي بري اونيتير تيتبدلو، ممكن يطلعو ممكن ينزلو. داكشي علاش كنديرو واحد المراجعة تاع الأثمنة على حساب دي زانديس اللي غادي نشوفهم من بعد ان شاء الله. منهم كنعرفو واش المونطون اللي غادي نخلصو واش غادي يتزاد اولا غادي ينقص. اخر حاجه غادي نشوفو هي لي ميموار، واللي هي واحد الوثيقه تيكون فيها الحساب المفصل ديال كل ارتيكل خدمناه، باش الا لقيناه في مشاريع اخرى نكونوا عارفين بشحال تقام علينا. هنا كما كتشوفوا معنا بعض العلاقات الهندسيه اللي لازم على اي واحد بغى يدير المتري يكون عارفهم، من لي سيرفاس حتى لي فوليوم لي بيريمتر، لانه ضروري ما غادي يواجه بحال هاد الاشكال اللي هما هادو اشكال بساط اللي ضروري خاص اي واحد يكون عارفهم. غادي نشوفو كذلك هنا عندنا واحد ليكزومبل تاع فيش دو كالكول دو متري في الاكسل. هذه من الاكسل كما كتشوفوا معنا في كولون ا كاين النيميرو تاع الارتيكل تيكون تناخدوه من السي بي اس، كاينه ديزينياسيون دوفراج، كاين لو نومبر تاع لي زيليمون، مثلا لي سيميل شحال من سيميل عندنا، مثلا 4 سيميل ولا بحال هكاك. عندنا لي ديمونسيون اللي هما لونغور لارجور لا هوتور، لي كونتيتي سوا لي كونتيتي اللي غادي تزادو ولا اللي غادي نقصوهم بلوز او موان، لونيتي تاع كل اليمون ولا كل ارتيكل، وفي الاخر عندنا الكونتيتي اللي كيفيها البارسيال تاع الاليمون بوحدو، و الكونتيتي توتال تاع لي زيليمون كلهم اللي عندنا. كاين تاني الفيش دو كالكول تاع الفراياج اللي صراحه ما صعيبش بزاف. الناس يخافوا من الفراياج، ولكن الفراياج ما صعيبش كما كتشوفوا في لا كولون ا فيها ديزينياسيون دي زوفراج، لا كولون تي فيها لو نومبر تاع لي زيليمون، مثلا لي بوطو، مثلا شحال من بوطو عندنا في البروجي. عندنا في كولون او لو ديامتر نتاع لي بار،
لا كولون اف لو نومبر نتاع لي بار في كل اليمون. مثلا عندنا 4 البوطوات، مثلا عندنا 2 البوطوات وكل بوطو فيه 4 تاع لي بار. في الكولون جي عندنا لو نومبر توتال اللي هو لو نومبر تاع لي زيليمون في لو نومبر تاع لي بار ديالهم. في لا كولون اش عندنا لا لونغور ديفلوبي اللي هي اهم حاجه خاصنا نركزو عليها في الحساب نتاع الميتري دو فيراياج، هي لا لونغور ديفلوبي. وفي لي كولون الاخرين عندنا التوتال دو اون متر لينيير. هنا كيما كتشوفو معنا في لافان نتاع الفيشي د كالكول نتاع الفيراياج كيكون عندنا الكالكول نتاع كيفاش نحولو من المتر لينيير للكيلوغرام. باش نحسبوه كناخدو لا لونغور اون متر لينيير كنضربوها في الكوفيسيون نتاعو باش نحولو البوا اون كيلوغرام وكيعطينا التوتال. العلاقة تاع داك الكوفيسيون هي ديامتر او كاري مقسم على 162. كيف ما كتشوف في ليكزومبل عندنا مثلا الديامتر تاع 6 او كاري مقسم على 162 كتعطينا 0.22. يعني مثلا الا كان عندنا 100 متر لينيير نتاع لي بار تاع 6 وكنضربوهم في الكوفيسيون اللي هو 0.222 كتعطينا 22.2 كيلوغرام. وهنا لي زيكزومبل تاع الكالكول دو لونغور ديفلوبي كما قلت لكم قبل. لا لونغور ديفلوبي هي اكثر حاجه خاصنا نركزوا عليها في الكالكول دو فيراياج. كما كتشوفوا معنا عندنا لي كادر لي زيتريي لي زيبانغل لي بار لونجيتودينال، كيفاش كنحسبوا لي كود ديالهم، كيفاش كنحسبوا لا لونغور ديالهم. وخاصنا نركزوا فيها مزيان حيت هي اهم حاجه. الا غلطنا في الكالكول لونغور ديفلوبي غادي يكون عندنا الكالكول تاع الميتر دو فيراياج كله غلط. اذا هنا كنوصلوا للنهايه تاع الفيديو ديالنا. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نبداو التطبيق وغادي نبداو ان شاء الله بالميتري ديال التيراسمون. نحاولوا نخدموا امثله ابسط ونفهموهم ان شاء الله. ما تنساوش تدعموا القناه وتشتركوا معنا وتخليو لايك ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.